السلام عليكم احبائنا الكرام، مرحبا بكم عندنا For You. كما العادة خاوتنا، جبنا لكم chambre جديده، référence جديد و prix جديد. la chambre تاع اليوم bois hêtre، خشب بزاف خاوتي، حاجة شابه très bien finie. و le lit تاعها ما نحكي لكمش خاوتي، الاناقة تاعو والزين، الله يبارك ما شاء الله. شوف، المهم خاوتنا نبداو ب l'armoire. l'armoire تاعنا 3 portes coulissantes، طول تاعها 2 مترات 45، الارتفاع تاعها 2 مترات و25. خاوتنا فيها لتحت des tiroirs، 3 tiroirs. ونأكد ونعاود خاوتنا، bois hêtre حاجة très bien finie، bois hêtre مصبوغه بال blanc، وهذا ال blanc راكم تشوفوا فيه خاوتي ما يحول ما يصرالو والو، يعني spécial pour bois. la chambre ديالنا تقعد بيضاء. ولهنا خاوتنا فيها 12 ملم، شوفوا الله يبارك، très bien fini. même l'arrière تاعها خاوتي بال hêtre. les étagères كيما راكم تشوفوا في côté droite كاين ربعه les étagères، voilà، quatre étagères. la finition تاع la chambre ديالنا راهي من الداخل ومن برا. الرايات تاعها bien sûr يجوا en aluminium، ما تخافش منهم يطيحوا. et puis voilà خاوتنا، même الباب تاعنا خاوتي plein 12 ملم، يعني حاجة الله يبارك ما شاء الله تشد لكم الظهر. اما فيما يخص الوسط خاوتنا فيها étagère واحدة plus la tringle تاع التعليق bien sûr. في الباب اليسار خاوتي كيف كيف كيما الباب اليمين، راكم رايحين تلقاو quatre étagères، voilà كيما راكم تشوفوا خاوتنا، quatre étagères. و la chambre ديالنا تجي pied gazelle كيما راكم تشوفوا، pied gazelle مرفود على الارض، والله يبارك عاليه، 2 مترات 25. شوفوا le haut تاعها كيفاش مخدوم. هذا خاوتي كامل bois hêtre و la finition خاوتي الا كتشوفوا فيها تلحقكم حتى للدار. la table de nuit فيها 55 سنتيمتر، شوفوا خاوتي الله يبارك، dossier تاعها يجي كامل blanc. اللي حاب يزيد له زجاجة ما كانش مشكل، نزيدوا له زجاجة وتجي كامل خاوتي plein. وفيها un seul tiroir télescopique bien sûr. bon، tiroir تاني يتفتح كامل عادي، هاي ليك. و le lit خاوتنا، شوفوا الله يبارك le lit تاعها. bon خاوتنا هذايا c'est un anti-tache، يعني هذا خاوتي même يتقاس ما يصرى والو. voilà، فيه deux couleurs، يعني يبان لكم خاوتنا anti-tache فيه deux couleurs. شوفوا les pans de lit تاعها كيفاش يجوا كامل capitonné، capitonné bombé. même le petit dossier تاعها يجي capitonné bombé. المهم خاوتنا من la table de nuit، la table de nuit، le lit تاعنا يسحق 2 مترات و90، الارتفاع تاعو اللي حاب يخدم بيا 13 متر 45 ويبدا يخدم عادي. وهنا خاوتنا من تحت من هذه ال côté droite لل côté gauche كاين 1 متر 80، بصح ال matelas اللي يجي فيه متر و60 على متر و90. ومن tête de lit le petit dossier خاوتنا كاين 2 متر 10، 2 مترات و10. هذا هو le lit تاعنا. le sommier coffre خاوتي يجي مهدى مجانا مع le prix تاعنا، بالاضافة الى النقل والتركيب 48 ولايه. le sommier coffre يجي كامل en bois rouge كيما راكم تشوفوا. voilà خاوتنا هذه هي، تعاود t'appuyer عليه غير شوية يعاود يولي كيما كان. voilà خاوتنا نروحوا لاخر قطعه في الغرفة تاعنا واللي هي la coiffeuse تاعها. la coiffeuse تاعها خاوتي شوف كامل bois hêtre blanc fini simple، فيها البوف تاعها يجي d'origine معاها. البوف خاوتنا كي تجبدوه يجي عريض، هذا ماهوش مربع خاوتي، هذا راه rectangle مستطيل. voilà les pieds تاعها كامل en hêtre، وكامل قلت لكم تجي plein، même dossier تاعها يجي plein. فيها quatre tiroirs، هادو الصغار فيها quatre tiroirs، بالاضافة خاوتنا هادو les porte-bijoux صغار bien sûr. voilà تقدروا تنحيوهم، تقدروا ديروهم عادي. voilà فيها deux porte-bijoux، فيها متر 25، الله يبارك طويلة. قلت لكم هنا تحبوا تزيدوا زجاجة transparente تخرج شابه، ولا في البرونز ولا حسب الذوق خاوتي، ولا تحبوها كيما راهي plein، راهي مصبوغه ما خصها والو. الارتفاع تاعها متر و92 وهي فيها متر 25. في الاخير خاوتنا نلحقوا الاسم الغرفة والسعر تاعها. اسم الغرفة تاعنا هو روما، والسعر تاعها خاوتي 22 مليون و500، ولكن 22 مليون و500 ماشي وحدها فارغة خاوتي، لازم نديروا فرق بين chambre فيها النقل والتركيب مجاني 45 ولاية، يعني معظم ولايات الوطن مهما كانت بلاصتك، sauf المناطق البعيدة كتندوف وتمنراست. وثاني خاوتنا le sommier coffre يجي مهدى ما تزيد لنا والو عليه، مهدى بالاضافة الى الكرسي كيما هاد la coiffeuse. فيها الكرسي تاعها spécial en bois hêtre، يعني حاجة solide. وناكدوا على حاجة خاوتنا، هذا c'est pas du bois rouge، هذا bois hêtre، خشب الزان. يعني خاوتنا هاد la chambre من المستحيلات يعني باش تتكسر وحدها ولا، c'est un bois dur، حاجة شابه ما شاء الله. ومستحيل قلت لكم خاوتي تصفار، خاطش كاين des rumeurs يقولوا باللي la chambre blanche تصفار. oui خاوتنا رانا معاكم، la chambre blanche تقدر تصفار في حاله ما اذا كانت مسبوغه بصبيغه ماشي شابه. حنا خاوتنا الصبيغه ديالنا spécial pour bois، يعني خصيصا مخدومة للخشب. يعني خاوتنا la chambre تاعنا تقعد blanche كيما راكم تشوفوا فيها. المهم خاوتنا la chambre Roma راهي دير 22 مليون و500 كاملة مكموله. واضافه خاوتنا الى la promotion تاع ال matelas ديالنا، واللي هي تقول matelas زوج مخايد ومسند خاوتي غير خاوتنا بمليون و800. ما كاش اللي يكذب عليكم ويقول لكم 3 ملايين و4 ملايين و pack وهذه. خاوتنا ال matelas وزوج مخايد ومسند يديروا مليون و800 عند Meubles For You، D 30 20 سنتيمتر، فيها عامين garantie double face شتا وصيف، و la matière première تاعها خاوتنا tricotée ماشي mousse nylon. يعني خاوتنا matelas For You en plus la chambre عند Meubles For You. ومرحبا بكم خاوتنا، تقدروا تواصلوا على الرقم 0561 57 91 56 او عبر فيسبوك، انستغرام، واتساب، فايبر، يوتيوب bien sûr. انا ما بقى لي خاوتي غير نقول لكم نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، chambre جديدة و prix جديد. يعطيكم كل الصحة وسلام.